الزوار، حياهم الله، تفضلوا، هذا بيتنا، حياكم الله، اهلا وسهلا. سريعوا زوارنا، اهلا وسهلا، حياكم الله زوارنا. هاي جنطكم، هسه منو بيكم يقوم يسبح؟ اي خويا، انا دقو. اخوي، قبل لا نسبح، هاي فلوس، جيب لي رصيد من المحل. وين؟ رجع فلوسك، روح لك فدوه. اني هسه ثواني واجيب لك الرصيد. انت زوار الحسين، تجوني بالسنة مره، ما اطول عليك، تظل ثواني بخدمتكم انا عمري. حسون، شو التصرف هذا؟ بابا، ايش رايح لك؟ رصيد وراح اجيب لك على حسابه. ادري انا قايل له هم يجيب على حسابه، بس راح من اجانا قلنا له. يا ولد، ترى انتم كلش مسختوا. اي واحد يريد شيء وعنده نقص يشتريه قبل لا يدخل البيت. شو السالفة حسن؟ ترى احنا غير زوار، مش طالبين منه هو رصيد. زوارنا، كلش اعتذر تاخرت عليكم، وهذا الرصيد حبيبي انت، واعتذر اني عمري. هسه منو بيكم يقوم يسبح؟ خويا، قبل لا نسبح، ماكو هناك كوفة قريبه نروح ندخل نارجيله؟ والله اخوي، الكوف هنا كلش بعيدة علينا، بس انا عندي نارجيله، راح اعمرها واجيبها لك. شل عيوني زاير.